اليوم ما نرقدش، اليوم ما نرقدش، اليوم ما نرقدش، impossible. هذا المشوار ما يسكتوش كاع علينا حتى la coupe الجاي. حنا دابا وما ساكتينش، عاد نتسناو حنا la coupe الجاي. مرضوكم صحتكم، ما عندنا ما نديرو لكم. خوتي والله ما عرف كيف ندير مع هادو، ملي بدات partie وانا طالق سمي عليهم، غفلت دقيقة ماركة في الثمانين، ما فهمتش كاع كيف ماركو. رحت نشرب الماء، جيت لقيتهم مغرب ماركات. شو ولا هذا؟ وجاب الله انا تشرب الماء، كون بقيتي مبزم لينا حدا التلفازه محال واش نماركيو. خاوتي لقيت حل، هما المروك راهم ملاح وعندهم équipe forte وراهم رايحين بعيد في كاس العالم. حنا les Algériens واش نديرو؟ نديرو هاد المروك شغل ولاية تابعه لينا، وياك رانا مسلمين مهما كانوا هما يامنوا بدين محمد وحنا نامنوا بدين محمد، نديروها شغل ولاية تابعه لينا هكذا، كيما زعما نقولوا غزوات ولا تلمسان، ونشجعوهم وصاي. واش رايكم في هاد الفكرة خاوتي؟ وعلاش نتوما ما تعتبروش راسكم ولاية مغربية وفرحوا ونشطوا معنا في عوض وجهكم مفقوسين في هذيك البلاد شاداكم القنطه؟ ما كان والو يا ولدي معاك. انا والله غير هضرت بنيتي، بانت لي شغل خير من نربحوا لعيب، parce que راه ما عندهم équipe مليحة يا خاطي، راه يروحوا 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 demi-finale ولا la finale ولا قادرين كاع يدوها. شتي ملي كتكون شي دولة بعيدة عليك وحسن منك، كتكون بعدا الامور ايميك ايميك ما بعيدة عليك، ما لقيتي ليها جهد. اما ملي كيكون جارك حسن منك، ها هو حداك وحسن منك والناس فرحانين وناشطين وكتشكلاطه. المهم ال gardien تاع كندا ما شفناش، المراركه ما توشاوش البالون، كندا تضع رجل في الدور القادم. bye bye العياشه، وراكم تعرفوا بلا ما نقول لكم خلاص. هذو هما مشيتو هما منتخب عالمي، ما توشيتوش البالون. نلعبوا يا سيدي كيما لعبنا حنا مع سويسرا. راه ماشي كندا اللي دارت قدم في ربع النهائي، راه تشلي ما عندكش الوجه كتصور قبل ما يسالي الماتش، وتا يسالي الماتش وتصور ماك على حالتك، مالك درتي الضحك في راسك. مراركه لعبتوا، عندكم équipe تلعب قلب، ربحتوا، بصحتكم خويا العزيز. كيكون بادي الماتش ديال المغرب كينوض كيدير فيديو تيقول لك المراركه bye bye، صافي ماركات عليكم هولندا، صافي مزيراكم كندا. كيسالي الماتش كنربحو كينوض كيشكرنا، كيبرك واحد السويعه ديال المكانية كتسرى معاه بلي تقاولب، كينوض يدير فيديو واحد اخر. عاجي ودير حناك ديال الغقاب. وشنو هي كي تكون الطبع، فاهميني؟ كي تكون الطبع هم دايرين لك حسابك تلحق للدور الثامن النهائي، فرنسا تقضي عليهم الرجال، والله العظيم ما توشاو بالون. بصح باينة كم تعرفوا شفتوا مع من قاعد جا انفونتينو. ما توشيناش البالو، ثلاثة البيوت دخلوها بوحدهم، اما السبع راه بارك مع السبع. ما عندي ما نتسركب بواحد الجبعة على ودنيه. إذا ربحت المروك نحي اللحية بال zéro، بال zéro، بال zéro، اللحية complet بال zéro. كندا دبي حارة لا غالب كندي. هذا ملي حط هذا الفيديو البارح ما بان، عيينا ما نقلبوا عليه ودي، كنقلب عليه نتف لي هذيك اللحية نحيدها لي انا عبد المقص عاب هذا. استغفر الله. سيري دوكا انا المروك qualifié عباك ما رقدتش يا خو، ليك طار نعاس طلع النهار حاله وقوه. شي معنا حنا ما ترقدوا ما تشوفوه، وهي 2030 عاوتاني جاية، يحسن عوالكم كاس العالم عندنا، صبروا معنا وصافي. كندا توما غير تاع برد وتاع فاميتنا يقروا عندكم، ورئيس الوزراء تاعكم عنده بيسكليت ويركب في الطرام، هذا اش تعرفوا ديروا؟ وما كاش كاع اللي كان يقرا لكم ديروا مفاجاة. والله كنتم اللي لعبتوا مع كندا في بلاصتنا، هذاك الشوط الاول غيماركوا عليكم 4، ما يحيداش لكم الطبيب. يا ابني كندا مين والناس نايمين؟ هنا في سود، هنا في سود. ربع النهائي عاوز ابطال، وهنا اللعب مع الكبار. شوط اول المغرب ما كانش في حالاته، شوط تاني اسد بينهش في الكندي وبيقول له اطلع بره عشان اللي جاي صعب عليك. حنا راه درنا الربندز مع كندا، خلاوها المغاربة قال لك دخلنا لهم الجزائر في الشوط الاول، تاقوا في راسهم، الشوط الثاني دخلنا لهم المغرب. ماش تصرفات، ما هو الجوار هذا، ما هو الجوار. اش من جيران، اش من جوره. طيب الادلة على ان انا كيضحكوني الجزائريين اللي كانوا معولين على كندا انها تربح. شتوما من نيتكم؟ واش شتوما من حنا هولندا وخرجناها بقى على كندا. حنا تاني مهابيل تاكلين على كندا. اللي باغي يكمل قرايته يروح لكندا، بصح ما تتكلش عليها في كرة القدم، حنا تاكلين عليها. واش غديروا؟ هذا هو حالكم من بكري، راه ملي كان عندكم الاستعمار ما خرجتوش نتوما، تكلتوا على المغاربة وتكلتوا على التوانسة. الرعد. والله الباردين تاعنا يكونوا شافوا الماتش تاع كندا، المغاربة Sans forcer، غير تما بلا séparer وكاع، غير ربحوا كندا à l'aise. يا ودي راه شافوا الماتش ديال كندا ما حمرش لهم وجههم، مشاو رامو عاوتاني فرنسا، ماماهم فرنسا اللي احتلتهم 132 سنة وكيذكروها في النشيد ديالهم، مشاو راموها باش تطيح لهم المغرب. والله هي المغرب قال لعبوا بالون الحاج، ولا قال لعبوا الحاج، لعبوا وقيلا راح يديو la coupe du monde وتحكمهم فرنسا، دير لهم داكشي. La coupe du monde، هو راه نتوما كتعرفوا فرنسا اكثر منا، حنا نعرفوها خير منكم، راه دوزات عندكم 132 سنة. تحب تشجع فرنسا وروح، المغرب ما يشجعوها غير الرجال. الحمد لله نحن ما نشجعوا كان المغرب، خواتنا وحبايبنا، وباذن الله يفرحونا، فاهم ولا؟ عندي ثقة في اسود الاطلس، نعم سيفوزون على فرنسا ويسكتون الجميع باذن الله. وبعديك هذوما الحاقدين والمرضى واللي قبلوا من المغرب باش نفشخوهم واحد واحد. ما كتمشيش، كنشدهم واحد واحد كنعطيهم على جيفتشو، كاين شي واحد غيزقل منهم. الى قدرت تتجاوز المنتخب الفرنسي نبصم لك بالعشرة، ممكن ما تقدرش، نقولها لك ونعاودها لك، الى لحقت 120 minutes وراه سلكك ياسين بونو، تما كنصفق لك ونتحيي لك ونقول لك بلي صاي راك وصلت la finale وراك ديت القلة. ايه وليدي، ملي ما كيكونش عندك منتخب يحمر لك الوجه، هذه هي الحالة ديالك، كتشلابك الايام وكتولي كتشجع اي فريق ضد المغرب. اليوم والله ما تفرجكم باش نتفرجكم وبالعاني ما تفرجكمش، parce que على بالي بلي حتربحوا. كندا ماهيش تاع بالو اصلا، كندا ماهيش تاع بالو، اللي وصلوا لل deuxième finale parce que كانوا في بلادهم، وهذه الحاجة ساعدتهم بزاف. يحلف ويخرج في عينيه، الحلف عنده ما ولف، قال لك والله ما تفرجت فيكم. يا منين عرفتي النتيجة انا كنتي كتصور هذا الفيديو هذا؟ كنتي كتحلم بينا ولا؟ ما الماتش جاي contre فرنسا صاحبي، راح نشوفكم ونتفرجكم وتلعبوا على 4 الصباح، نقعد لكم للربعه حتى يكمل الماتش ونسيبورتي فرنسا، وسميني ولد فرنسا ولا سميني واش حبيت. هو عارف راسو اسيدي، عارف راسو ولد فرنسا، كيعترف بعدا. انا كيعجبني بنادم اللي كيعترف، فاهم؟ اللي كيعترف كيصغر في عيني. اذا ربحتوا الماتش جاي contre فرنسا سميوني سوسو من الاخر. على اساس زعما انت راك راجل، بلا ما نربحوا راك سوسو، باين. كلامك على صواب السي محمد. ما تبقاوش تحلموا، تبقاو تفرحوا، الماتش جاي وحدكم، زهركم تحتوا مع كندا من كذا ربحتوها، الماتش اللي فات زهركم مركزوا الدقيقة التالية contre la Hollande. قال لك عندهم زهر، ما تغلطش روحك، زهر في الدلاع، عندهم الروح والقلب، شعب يلعب بالون مالك، ما تغلطش روحك. بصحتهم المغرب يلعبوا حارين، première mi-temps كندا كتبان داخله مسيطرة، deuxième mi-temps دخلوا داكوا لهم ثلاثة، ضربوهم trois buts، المغرب هربت لهم ربع نهائي، وكندا يولوا لتورينتو. شي هادو اللي كيشكروا فينا والله لا دوخوني، كاملين قبل الماتش كيتسناونا اننا نخسروا مع كندا، كاملين كانوا كندا ساكنة في قلبي. هم قبل المباراة قالوا هولندا ساكنة قلبي، الان بعد المباراة قالوا لا كندا ساكنة قلبي. هما راه اللي شجعوها كطير. تخيلوا معايا تفرجت واحد ال live مصري وناضوا قال له زعما راه باغي يلحسوا المصريين وقالوا غنشجعوا مصر ضد الارجنتين، ويقول لهم المصري قال لهم ها العار ها العار الا بعدوا منا ما تشجعوناش. قال لي صاحبو علاش؟ قال لي هادو راه كانوا كيدعموا في مادورو ديال فنزويلا خطفوا ترامب. ياك السي العليم حق مولانا. اليوم النتيجة تاع المروك، جميع الجزائري يغير على بلادو ويشوف الناس اللي راهم شادين كرة قدم الجزائرية. دوري صفر، منتخبات تاع دراري صغار صفر، منتخب الأول صفر. هذا هو المشكل الرئيسي ديالهم اخوتي. علاش المغرب يمشي لنصف النهائي ديال كاس العالم؟ علاش المغرب يمشي للربع النهائي ديال كاس العالم؟ علاش الفئات العمرية ديال المغرب احسن منا؟ اما هما كرويا راه ما عندهم لا فشل لا والو. اللي يسمعهم دابا في الفشل الكروي يقول هادو راه كيديو كاس العالم كل 4 سنين. ما قالتهاش حتى المانيا اللي عندها 4 ديال الكيسان وتقصات من دور مجموعات في كاس العالم ديال قطر، وتقصات نعم سيدي من دور 32 ديال كاس العالم ديال امريكا. تحية الجزائرية عبد الله، تحية الشعب الجزائري كاع راهو غضبان يا اخي هكذا، كاع راهو لهنا. انا البارح واش داني انا نوض نصلي الفجر نعاود نرقد، انا نقعد هكذا في التلفزيون ومن بعد ما يجينيش نعس حتى ل 11 تاع النهار وكذا. على جال باش طلعت bien sûr باش نشوف هكذايا ماتش كيما هذايا. La fédération, président fédération doit trouver des solutions, doit réformer le football et doit prendre des décisions باش هنا نتسقموا اللي راهم يخدموا. بنادم ما عندوش انجازات في كرة القدم وكيهضر على الفشل الكروي على اساس انه راه هو البرازيل عنده 5 الكيسان ديال العالم. المشكل ديالهم راه مشكل حسد. ملي شافوا المغرب مشات نصف النهائي ديال كاس العالم ديال قطر تما تكلاطاو. الجزائر اضحوكه امام العالم. الخضر بالريش المحساد الكبير في ذاك الوقت قال لك كون شاركت الجزائر كون راه هي اللي دات كاس العالم. ممكن يذهب بعيدا، احنا ممكن كنا نروحوا نهائي كاس العالم. المنتخب اللي كان عند الجزائر كنا ممكن اكثر من المغرب نروح بعيد قطر، نروح بعيد، لان كان عندنا كل الامكانيات. كنا في كاس العالم 30 ثانية، كنا في كاس العالم. هادو راه كيعتبروا راسهم محللين وكيفهموا في كورة، هما راه غادا بهم العاطفة، راه بسبب داك الحسد ديالهم ما عمرهم يطفروه. إذا في سبب واحد مباشر لأداء الجزائر الزبالة بكأس العالم المشين، وإذا في سبب واحد إنها ما تأهلت، هي أخلاق هيدي الناس اللي ما بتستاهل إنها تفرح. أخيت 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 أخيت. ادريس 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 ادريس. جمهورية العجلات راه بحال الدجاجة هذه، دخلت تابعه البط حتى هي باغا تدخل داخل، باغا تفوندي، عالقات الغارق وهي ترجع. تاجروا مزيان. قال لهم جواد بدل البارح، قال لهم اللي شافونا وصلنا لنصف النهائي ديال كاس العالم في قطر كيسحب لهم الامور سهلة، عاجي وصل تمايا. المنتخب الوطني الجزائري مع نظيره السويسري، طبعا تركنا الشوط الاول وليد متاخرين في النتيجة بهدف مقابل صفر، كيف سيكون رد فعل المنتخب الوطني الجزائري في الشوط الثاني؟ ان شاء الله تعودنا في الشوط الثاني حمزة، المنتخب الوطني عاود يولي. نعم. بكل حذاري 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 من الاخطاء، حذاري من الاخطاء، حذاري من الاخطاء. والهدف الثاني، الهدف الثاني، الثاني يا وليد. الثاني يا وليد. سويسرا ما خلاتهمش يحلموا بالريمونتادا، مع دخلت في الشوط الثاني لصقت الثاني، ما خلاتهمش يبقى يكذب علينا، حقا حنا مولفين الريمونتادا، عندنا الروح، عندنا هادي الكاع. المانيا شحال من كاس العالم؟ عندهم 7 كاس. صح. ودخلنا عليكم بالله بنادم كيحلل كرة القدم وما عرفش المانيا شحال عندها من كاس، قال لي المانيا شحال عندها، قال لي 7، قال لي صح. هذا شرطي امريكي داير الراية المغربية وكيدور بها، العكس ديال شي ناس حيد ال tenue وعطاه للشرطي، قال لي شنو هادشي؟ قال لي ال tenue ديالنا، قال لي لوحو في الارض. جاني التيشيرت هذا ويقول لي لازم تقلع هذا وتدينا اياه، وغير يقول له تديني التيشيرت، فبساله ليش why only Moroccan T-shirt؟ Because play here today I like Bono, Brahim Diaz. مشجعين ديال الارجنتين اللي عندهم ميسي، مارادونا، دي ماريا، اغويرو، باتيستوتا والقائمه طويلة، قال لي اعطيني ال tenue ديال المغرب ونعطيك ال tenue ديال الارجنتين باش تعرف القيمة ديال المنتخب الوطني المغربي. انا كنت نقول علاه ما ربحناش، وهي انتم لاصقين فيك عائلتنا سيق يا لطيف، شو قسما بالله بعدونا في شي النبي زعما درتو بخي كيما تاعنا كاع سون شي النبي بعدونا قالوا tranquille لاصقين فينا سيق يا لطيف يا لطيف. دابا انت وجهك شكون اللي لاصق في الاخر؟ منتخب كان في نصف النهائي ودابا كاين في ربع النهائي ديال كاس العالم، ولا منتخب ما قدرش انه يفوز حتى ربع النهائي ديال كاس افريقيا؟ بغيت نعرف انا غير اش تيعجبك دابا في هاد مخيات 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 هو مخيات واعرين. انا بعدا كاع ما تنفرز هضرتهم. تنبغي نشكر كاع الشعب المغربي، كيوصلونا كاع الرسائل ديالهم، كيوصلونا كاع les vidéos ديالهم. كتبغي تجينا البكيه ملي كنشوفوهم خارجين، تنشوفوا رجاله كبار، كنشوفوا رجاله صغار، رجاله دراري صغار. والنحيله ديالنا رجال كبار ورجال صغار، ما عندك ما تصحح، كلامك صحيح. المغاربة بكبيرهم بصغيرهم رجال. الله يعطيك الصحة. واخا تسخسختوا من الماتش ديال هولندا، قدرتوا انكم توقفوا مع كندا رجال وتغلبوهم هما والحكم والعالم كامل. اش هذا؟ اش كدير انت تما؟ والو والو. دخلنا عليكم بالله خوتي، فين عمركم شفتوا شي حكم يبينها بالعلالي ويدير الفريق اللي خاسرها؟ قول ما عندي ما ندير اخوتي، ها درت معكم الجميل، عطيتهم 4 ديال الصفرات، الغالب الله. هذا ما يعصبكش درك هذا وين ودك تاكل الكيله ديال الطنشيو. اصبر اصبر الوالد راه هادي الدنيا. ملي مشى بونو بغى يهضر معاه ما بين الاشواط، قال لي ما تهضرش معايا. سيدي ما تهضرش معايا. قال لي وديش هاد الحالة درتي لينا؟ قال لي لا ما تهضرش معايا. مشى بونو مسكين عاوتاني دار عدو، قال لي لا ما تهضرش معايا، قلت لك سير ما تهضرش معايا. يا ودي نكاز، يا ودي نكاز اللي باركين نشكروا فيكم وحق عندهم بطوله، ساعة طلعتوا نتوما ما كاين الخواض. يتعاهدون اللاعبين قبل لا يخرجون من الملعب، يتعاهدون داخل ارضية الملعب. والله اسبوع ورجاله. هاد خونا هذا خالد العليان المهمة ديالو هو تغطيه كاس العالم، وكيجي للماتشات ديالنا حنا ديال المنتخب وكيصور فيديوهات وكيلوح. علاش؟ لان المنتخب ديالنا كينتصر. ناضوا نعم سيدي الكراغله كيصيفطوا ليه، قال ليه كرمناك وضيفناك، هذا هو رد الجميل. وهبل هذا ولا واش به؟ وحده اخرى قالت ليه وين كنتي في المباراة ديال الجزائر؟ اخوة الجزائريين تاكدوا ان السعوديين معكم قلبا وقالبا، وها انا بسم الله توكلت على الله الى ملعب كانساس من ميامي. المشوار تقريبا 5.5 ساعات بالطائرة. راح اطلع من ميامي الى اتلانتا، من اتلانتا الى كانساس. هو راه ماشي ما مشاش يشوف المقابلات ديال الزريبه، راه مشى في اول مقابله اللي لعبوها مع الارجنتين على اساس انه قال صافي راه غادي يربحوا. ساعة ملي ضرب هذوك 5 السوايع ديال السفر ومشى لتما يوم يخسروا ب3، ما بقى لاه عليهم حتى فيديو. عارفين الا لاه عليهم فيديو راه غادي يبداو يسبوا فيه. هما اللعابه ديالهم ملي خرجوا من كاس العالم شبعوا فيهم سبان، ما خلاو ما نساو فيهم، عاد غيزقلوه هو. شوالي c'est bon وصلت، رانا على بالنا بك قلبك معبي من جهتنا، ولكن على الاقل احترم المكانة تاعك كمعلق. انت وليتي تحكي في القفاطين، غدوه تدورها تحكي لنا على الزلابي. ما عجبهمش الحال مساكن ملي قال لهم الشوالي يا كاتب التاريخ البس القفطان المغربي واشرب الشاي المغربي وكل الطاجين المغربي. البس لي القفطان المغربي، اشرب الشاي المغربي، مسموح لك تاكل طاجين مغربي. يا ساتر يا ساتر. يعني المغرب تلاعب كندا وانا اللي لسه اول مرة اوصل دور 16 تدبوني في الارجنتين. ووليدي والزين وعلي، نتوما راه مازال ما بديتوش كاس العالم، نتوما راكم باقيين كتلعبوا في كاس اسيا، لاعبين مع ايران، نيوزيلندا، استراليا. دابا ملي غتلعبوا مع الارجنتين عاد قولوا غتبداو كاس العالم، ايوا ديك الساعة ربحوا، لا ربحتوا نعطيكم الشابو ديالكم جا نتوما. هل هنشوف منتخب من العرب في ربع النهائي؟ ما اتوقعهاش، يعني اخر منتخب هيطلع في دور ال 16، يعني حتى المغرب ما تتوقعش ان هي تكرر نفس السيناريو اللي عملته في صعب، لان كورتهم هجومية ومفتوحه، فده مش هيخليهم يوصلوا لبعيد. العلامة ديال التحليل الصراحة العرب انا كيعجبوني في التحليل، راه ما كيفهموا والو، ولكن نابوبي كيعطيو 10-0. ولد عمي حمان ما جاب ما تحلوش البحر، احلوها سيدي، حلوا البحر السيهاش خويا، والله الدبانه ترى. ودخلنا عليكم بالله دابا هذه بلاد اللي كيتسدوا فيها الشواطئ والمواطن كيطلبهم باش يحلوهم. احمد ربي. الاخوان وصلنا لنهاية ديال الحلقة، كنتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. دائما الله الوطن الملك، الله يعاونكم، تلاقاو في شي حلقة اخرى ان شاء الله.